Surtout في la Champions League، الفرق كامل تكون عندهم motivation باش يوصلوا بعيد، parce que تحب ولا تكره هذه la Champions League عندها كيما نقولوا طعم خاص. حنا رانا محضرين كيما كامل المقابلات، رانا كيما نقولوا ال moral راه مليح. Déjà غير كي كملنا الاولين في la phase aller ورانا محضرين bien كامل مع l'entraîneur وكلش، قرا الفريق تاع الخصم مليح. حنا جينا هنا ما تهمناش الوضعية تاع الفريق. ان شاء الله حنا كيما نقول لك l'expérience اللي عندنا، كامل les joueurs راهم لاعبين. Déjà العام اللي فات شاركنا كيف كيف في la Champions League. رانا bien concentrés، رانا واعيين ان شاء الله، وان شاء الله باذن الله نديروا كلش باش نولوا بنتيجة ايجابية ان شاء الله للجزائر ان شاء الله.